وانا لقيته مسكر. كيف عليه عملت عليك؟ مرتك تحب البخور؟ عندنا الزاوية نحن. دخل البخور، اسمعني. حرس لي في التليفون. ها هذا الكلام هذا كيفاش؟ كريم كريم، زعما شنو اللي يفطر وشنو اللي ما يفطرش في المكياج؟ كله يفطر المكياج. شنو كله يفطر؟ كله يفطر يمشي وجهه اصفر. على شنو باش يفطر؟ على شنو؟ كل شيء. لا حمير لا ماسكارا لا fard à joues لا حتى شيء. هذا عمر الخدمة. الو، أنا في الثنية، ماك تعرف قلنا صباح بكري ورمضان والكل. ايش نقول؟ ما تنجمش تستنيني اخي درجين نكون بحذاك. هيا يا نهار حي. سكرها. هيا تو تشوف هذيك طول صبة طول، تو تشوف كيفاش تحطها طول عند في ودنسي شعور. لاباس؟ صباح الخير صاحبي. صباح الخير. عايشك. لاباس؟ الله مبروك. ال dossier حضرته لي معناتها. هاي موجود. عارفي تعرف مرجني على الاخر. مسلبسينها حتى هو. تسكت انا بيدي اليوم صار فيا. ما هي داخله؟ تيك مش تحب تلقاها. هيا وصابيك صرنا عليه بيه. زين نهار الاول يا ربي العمل عليك. صباح الخير. شي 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 ايش نقول لك؟ ايش نقول لك؟ ايش نقول لك؟ ما تقوليش روحك من شوية تنقول لك تعدى نحي في ستك، ادخل كانك في ستك الناحية هذا ليش شمله تحطها في البرجيل. مها مها شكون؟ محمد لا لا تشوفش. ماشي نتفاداو، فين نتفاداو؟ باش تكمل هكاك راهو ترسيلك في ايام منقوبه من الشهرية. ليش وصلنا لهذا؟ لا لا توفير هذايا مش معقول زاد. مرة تعدى لك اثنين ثلاثة أربعة مش معقول هذا. فهمني يا مهاب، هذوما كلهم حاجات مش معقولين. مش وحدك، مش كل يوم. وزيد الزملاء نتاعك يتشكاو منك الكل، مش قايمة بوجهك الكل. لازم تتفادى الحاجات هذه كلها. لا عاد كان على الخدمة سي محمد تعرفني أنا مواظبة الخدمة ما فيهاش. لا سامحني في الخدمة نتاعك ماكش مواظبة، كل مادام تجي مخر مادام ماكش مواظبة. تو خيرة تو نشوفوا له حل، قلت لازم نشوفوا له حل في أقرب وقت. شو قاعدة هون؟ تو ما عملوا لي الأوراق. ها؟ تو ما عملوا لي الأوراق. قالت تستنى. أنا ما ريتهاش الطفلة. ما ريتوهاش، اش نعملوا لكم؟ نعمل لكم واحدة لهنا وطلع عليهم. ايجا يا بنتي تكلم على اوراقك. فركه شامبوان في راسي. ما نحكي لك شامبوان بريمه زاده. كان حد يتفل يمكن خير. علاش فما؟ وبلاش traitement، شعري نصلب بالعمل. فما شحال لك هذا كل؟ استني. انا كيف واحد يجي retard، هاو نقول له هاو جاه بوه اللوطه، هاو مشى يصرف في شكل هنا، هاو عيط له ندرا شكون، انا نغطي على العباد الكل، اما انتوما هكا بالفتفودي من نيتك. انا مش نغطي عليك انت. اي شوف عاد شكون اللي صب له الصبر. شوف كل مرة وانتوما هكاكا. شو عندك جديد؟ نقول لك وقتاش نخطفوا رواحنا نمشيو نعملوا كل تعريف باللمه في البلدية. انت شوف وقتك وقتاش تبدا libre وانا je suis libre. لا نعملوا انت تبدا ماشي للبنك باش ما العينين ما تكثرش، تبديش عندك خارجه للبنك قول لي ناخذ ساعة من عند سي محمد. انا نعمل لك تليفون قبل. OK صحيت نتفاهموا هكاكا ولا حتى في الدار كلمني ما يسالش. شنو اللي عندي باش نقول لك باش نوصيك عليه من البارح ما تفكرتو. اي الفلوس هذوكم صافي. الفلوس انا قبل يا بربي مالك كيف يجيني تو انا خبير ولا حاجة كيف باش نعمل؟ يلزم عندنا هذاك في ال compte معروف وما نجبدوا منه حتى فرنك، حتى شنو نعملوا وحدنا، نعملوا الواحد نتاع ال budget انا وياك. صباح الخير. صباح الخير. ربي دابو زنازات. صباح الخير. هلا فاروق صباح. دابو زنازات. شنو؟ Ça va؟ لاباس. عازقو. ايه صايم على روحك. مش باقي. تعرفوا انت هذايا؟ نعرف. ها؟ اسكندراني في الحومه. ثم بعد يجي ياخذ يغرط وياخذ جبن. يمشي يحس في الدب، علاش عاملين دب هنا؟ شنو مشيت للدب البارح. شوفوا ما عارف. يرجعوا رجعوا. سخون خرج من الكوشة. يا ودي انا سخون، يا ودي رجعوا يرحم بوك. سخون اخي شكلوه هكا. هو نعرف في رمضان هكايا. في رمضان شكلوه هكا على طول. هو ما هو يلزم هكا. لا لا يرجع يا ودي نبيع في اللبلابي يعني. اللهم صلي على النبي. يا ودي هزوا. اسمع من اليوم ما عادش نجي. خبز مكسر خبز يا ودي خبز مكسر ما نهزوش. يا ودي ما حشيش بيه سخون. كنعمل عليكم بعد تقول لي لا ماشي. خبز سخون يتكسر. اي شنو نعملوا تو؟ شنو تعمل؟ تقبل الكل ولا يروح الكل؟ يقبل الكل اخي يا فاروق. واحد انا شنو فما برشا كوشة كان هو. انت حانوت والناس تشريك. ولا نهار في رمضان هكا فاروق توا. وش بيك عارف متغشش. امشي عيط امشي كلم كواشي. سر تقرا العشية؟ يجي انا والنهار في رمضان ونجي نقرا. انا باش نمشي. انا مبين ميت. النهار تو نمشي نحط راسي ونرقد. يا ماشيين نمشي تفاهمنا مع الاولاد احنا في الباز نتاعنا. ايه prof maths ورقت. قريبين في ساعة maths ورقت. ايش تعمل هنا؟ ها؟ ايش تعمل هنا؟ ها؟ فاصع قرايه؟ ها؟ يا شبيه لقيت في ترقد؟ تعبت البارح 5:30 ودخلتوا فرنسي ولا ما دخلتوش؟ انا بحذاك قاعدين يا ودي انا فرنسي. قرينا ساعة maths الروح بتاعنا كي ما عملناش ضحكة راي توا نقراو في ال maths. بحذاها غاديك يا ودي ما عادش نجم انا دخت. هناك رمضان ما نقدرش. ال classe خير والله خير من اللي فاتت الضحكة طيارة بوجودك. واصل صباح الخير وعلى السلامة. شنو أحوالكم؟ كل عام وانتم معايا بخير. عايش ندم. شنيا توا بديتوها من المرسى بدينا نمقفوا، ما مشيتوش تقراو اليوم؟ مشيناش مشينا قرينا ساعة وروحنا. انتم ما تمشيوش تقراو اول نهار من بعد ترجعوا. يوم شوي شوي هكا ساعة الصباح نخموا فيها العشية وشوي شوي هكاك. شنيا ال portable نتاع شكون هذا؟ ايه انا عملت هذا. جديدة؟ جديدة. عملت ال permis زاد. عملت permis زاد؟ ايه. في بالكم شيء انتم. يعطيك الصحة. شنو عديتوا عند بوك ولا عند شكون؟ عند بابا. عاونكشي باش تاخذه. نعم؟ عاونكشي باش تاخذه. ضيعني المرة الأولى. أمي يبدأ لي البريك نهار راح. شوف حميت الزيت ولا ما حميتوش. عزيز صحن هذيك فاروق. هاتي شوية زيت. هاي ايش مازال؟ اعطينا الماء. اعطيني نعبي الماء. صافي مش سخونة وحدة؟ لا لا مش سخونة هكا. اجي تهز. عبيد شبيه جاريك اصلا الطاجين هكا، هذا جاب ربي ولنهار نحكم مخخكم راسكم ريتا هكاكا. ما نحبش بالاصفر، نحب الابيض، نحب اصفر برك. اصفر بركة يابس ولا مروق؟ الابيض ما نحبوش. ما تحطلوش الابيض كاري. وتوا خليه البريك يعني. ما نحبش كبار، ما نحبش كبار. حط من هذه، حط من هذه زبدة عالية. الكوجينه الكوجينه سخونة وانتم لهنا تداز. امشي امشي امشي. حطهم على جنب. امي عمل لي بريكه بالعظم وكل شيء، وبريكه واحدة ما غير شيء، عملها قلايه واحدة. اعطينا سكينة برك. عندوش مسوقه. بعد امي بعد خليني نتعدى. مش على الله. حق معروفة تمهمشة المغرب هذه هو. هاي. باريس هذه بريكتك. عايش. انا تحب لي 3 4 ايام محسوب من رمضان باش نبدا نشد روحي. ليه؟ نهار براسي. صعب حط لك طاجين. راسي فوق اللطف. اما يا خويا الحاجة هذه في العباد انا ما نفهمهاش، كل حاجة في بلاصتها. اليوم تاع ال service الثاني. السيد 9:15 نتاع الصباح داخل لي عينيه هكا، حط مراية على عينيه. صباح الخير، وينك المعلم؟ صباح كامل نطلب عليك وانا نهار ونعلق ونهار كله وصل لهنا وهبطت من هنا. خذيتو عينه. انا خذيتو عينه. قال لك حلفوا عليه دار نسيبه. رياض زهريه رصات له للسحور وهما كي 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 كا كا. يا اخويا ذا انا من وكلش يخدم الصباح. قال لك المليك والمعنى الجار زعما شنو؟ ايا ما تبني ليش ما نحب الليلة العزيزة اللي عديتها لنا البارح، على كل قرش التحفون، على كل خبزه الجاتو اللي دخلتها لدارنا. خبزه الجاتو احنا ما هلكنا كان الشيء هذا. ما هلكنا كان الشيء هذا. يا وليدي على التشيكش. ناير تعرف شنو ضبطت؟ مش غلبني يما اخويا الدخان نطوا فيه وجيت. انا تعرف السيجار الاولاني ما يحب الواحد جمعه تو في رمضان باش يشد الريقله. شبيك يا اخي؟ يا محمد شبيك؟ شبيك؟ والله هذه هي لا حشمه لا شعر لا قدر. شبيك القليل فينا يهرب منك. شنو اللي تعمل معايا في السيجارو؟ فاروق شنو المشكل؟ شنو المشكل هذا؟ المشكل بالسياسة. لا ابوك يسمع لا اسمع كلام فيك. انا ابوك من السيجارة قدامك يا محمد. عاد شبيك؟ واخوك بعد عام عرس باش تكيفت قدامه. ما تكيفش قدامك. وقتاش كيف قدامك؟ وقتاش كيف قدامك؟ شنو هي من اللي بديت تصيب في شعرك هكا البلاد تعمل فيها هذا؟ تنسيبك ما تكيفش قدامك. رودي من بعد نقعد نبلع في الفيديو. تكنيك لا حتى شيء هذه تسمع. انتوما لموا الطاولة ونصابته تغسل الماعون وانا عيطوا لي خريط باش نعمل قهوة هكا تو نخرج انا ال service من غاديكا. نحي الكراسي، نحي الكراسي. مش على روحك. هاي توا البنات يغسلوا الماعون. شنو قهوة ولا تي؟ هذاك تو هما يعملوا، انت يجي توا اغسل يديك واقعد. تعمل شيء. انا مطالبه زاد. لا ما عادش تلم حتى شيء، انت مرا كبيرة برا اختي. امي طيش اللي باش تطيش. اي حطي الماعون المسخ. لا هذا كله تنظموا انت. لا شنو عندي اصلا عندي قرايه باش نقرا وكيك نقعد برشا. هيا لم الكوجينه وعيط لي ماء. ساعة نحكي معاك. أو جيك رمضان بالسلاح، جيك بالماعون وبالقضية كالعادة معناتها ما الله يغير لنا صحيتك. اخترتها من فمي. يعطيك الصحة. يا نساء عايشة أختي شللهم الماعون قبل وعملهم شوية أمو. صح شربتكم يا جماعة. عطيتها البريكه والشربه اللي لي وجيت نجري يعمر لي عمر لي. جيراك بليد اليوم. كالعادة كالعادة. فلوس قهوة ولا ايه؟ مصلح. يا مصلح يا ولدي ما تعرفوش. خويا صح شريف. صح شريف. صح وين؟ عسلامة صح شريف. صح شريف. انا قريب. لاباس. ça va؟ رمضانك مبروك يا خويا. كل عام عليك. خلنا ما على سي نجيب. صح شريف كل عام خير. عنده مصلح تشيش خويا. اما زين شو الجماعة عجبتك الشيشة ولا ايه؟ هايلة هايلة يعطيك الصحة هايلة ولدي. تو غدوه كالعادة. نحيك. ماشي شوية شوية تجري تنقز طلع عندي.